أميمة، حضر sac sport نتاعك وتعديلي، اليوم عنا jambes راه. باهي OK، في forme انت؟ ça va plus ou moins. اكل بالكدا انت زاده. الو، عسلامة. اي يا أميمة، بالحق؟ باهي باهي OK، yes، باهي OK، باهي، عايشك، bye bye. شكون كلمك؟ شفما؟ الحمد لله يا ربي، كلموني باش نعدي hôtesse de l'air. مش normal والله، فرحانة على الاخر. الفرصة ذي نلوج عليها عندي برشا، فرحانة على الاخر والله. حياتي باش تتبدلي يا نورهان. مبروك مبروك، الحمد لله يا ربي، والله فرحت على الاخر. الفرصة هذه عندك عام ونص تستنى فيه. انت عاد حقارة تولي تكمل توا voyage ات وتصاور. تي انا شفت تفكرني، شوف لي. الحقره فن ونعرف وقتاش نستعملها. اي اي، نمشيو. الاولاد، مانيش نفدلك راه. علموني كيفاش تولي تحبني. نعرف هذايا جوكم، اموركم تصرفوا. لا حموده اخي، برسمي ولا تحب؟ يا اخي ثم شكون يحب الدنيا ذي توا؟ هاي مازال فما هاي. هاي شكونو هذا؟ هانا يا الاولاد، باش تعاونوني ولا كيفاش؟ ما كانش خلينا نمشي. حتى دخلت للجوجل واليوتيوب، كتبت كيف احب طفله في لحظه، ما خرج لي حتى شيء. اسمعني يا حموده، انت عندك خدمة ودار وبرشا فلوس؟ لا، ما عنديش. مالا يا خويا، انساه موضوع احب طفلة في لحظة ونشوفوا لك موضوع احب طفلة في عقلنا. اسمعني يا حموده، اتو نعملوا لك انا وناصر زوز بنات، نتعداو بحذاك وانت بزنس واللي طيحها بصحتك، وكان عاد ما عرفش تطيحنا لا المشكلة منك انت صاحبي. قطوس من غير كرهبه ما نقدوش. تحكي معي انا؟ واه، وخري التالي، باز يحكي علي انا. اسمع انت، اسمع يا مسفارة، يا خطفت الرجالة، اركح خيرة. انا خطفت الرجالة يا خامجه يا بايره؟ شنية انا بايرة يا غيرة؟ خاطري ازين منك وافين منك. حتى انا في شكون نسال؟ مانيش نتصرف وحدي خير. اضرب اضرب، ليه ما نضربش الاولية؟ لا حول ولا قوة إلا بالله، هذه علامة من علامات الساعة. ما تعرفيش ضربتي انا جادو غارة. شنو هي البلاصة ذي ديما يتعاركوا نساء خويا؟ والله ما فهمت. هاي نمشي وين؟ زعما نكلمها؟ زعما ليه؟ برا نكلمها مولاي يا ربي. نورين، نورين. نورين، حاجتي بيك وحدك. حمودة، قل لي، ما يسالش، l'intime نتاعي هي ما بيناتناش راه، قل. نورين، انا نحبك، عندي مدة متبع فيك، ناوي عليك على الخير، وخمم في عقلك. normal نورهانة، تقعد وتاخذ زوز سنتي. هاي هاي. And he's found the net. I thought he did really well to hold his nerve then and score that penalty. بالله قل لي يا ناصر يا اخي، بالحق حموده يحب؟ ما عادش بيه ما يحبش، هاك انت قتلتنا بالحب انت وميمة نتاعك. على نوع حب تحكي؟ كي جينا مش متسمين على بعضنا من الصغر، ما تلقانيش معها توا غير عشرة وكهو. كيك اخويا، انت يدرى تعرف مصلحتك. هاي حمودة جاي. Too smart for the keeper. Good penalty, completely wrong. ها حمدون، ça va؟ The second man in line. ايش بيك؟ يجاوبني. حموده، شبيك يا اخي؟ ناصر، شوفي عبد عادي. يا اخي شبيك؟ شنو ناقصك انت؟ انا كي كنت صغير دارنا يعاملوا فيا معاملة خاصة، فهمت هالدليل محبة زايدة. كي وصل عمري 13 نشوف اصحابي يتوالوا وانا لا، وديما فما كلمة نسمعها: يا قصير. كي نروح لامي نقول لها اصحابي قاعدين يتوالوا وانا لا، تقول لي اشرب برشا حليب، والدمعة في عينيه. اما كي كبرت فهمت الدمعة هذيك اش معناها. اما تعرف حاجة يا ناصر، انا راني راضي باللي عطاه لي ربي، اما ما فهمتش علاش العباد ماهيش راضية باللي عطاه لي ربي. قول لي حموده، شكون اللي عمل فيك هكا؟ انا حبيت على نورين، جيت كلمتها يا اخي، وميمة خطيبتك حقرتني. وميمة؟ الو نورهان، اجاني حاجتي بيك. ميمة مالا؟ هكا يا ميمة. مدام ميمة، ماك تعرف قداش طولك انت ولا؟ اي. قداه بالله؟ متر 53. كيفاش متر 53؟ ما تعرفش اللي احنا minimum معناها باش نقبلوا les hôtesses de l'air minimum متر 55. كيفاش؟ باهي، en fait انا فهم شكون راه نتكلم عليا. انت نقصتك 2 سنتي تو، فهمت؟ اي، انا déjà محطوطه، انا اسمي محطوط لولاني معناها، فهمت؟ فماش اسمك محطوط وين، فما loi نتبعوها احنا، معناها القانون فوق الجميع وفوق الكل، فهمت؟ باهي، OK، دقيقة بركه. تفضل مدام. شكرا لاستخدامك شبكة. زهور، عديلي اللي بعد، ميرسي، عايشك. ما شبيك، لاباس؟ سامي، مصدومة على الاخر سامي. 2 سنتي اما طيحوا الدنيا الكل، يحلم بيه الكل، اما يحلم بيه الكل، اما مصدومة مصدومة والله، صار فيا والله، يحلم بيه الكل، ما عادش نجم. اه حقا نسيت، انت قلتي نقص 2 سنتي، ننصحك عطية بالحليب وكي تطويله خلط علينا، باهي؟ Normal هنا تقعد تاخذ 2 سنتي. نقصت 2 سنتي.